من مصر، من الدنيا، من داخل العاصمة الإدارية الجديدة، مستشارك العقاري KHL محمود ربيع. هوضح العاصمة بالكامل. طبعا معظم حضراتكم ما نزلش العاصمة الإدارية الجديدة وعارف اللوكيشن موجود فين بتاع ككومباوند سكني أو مول تجاري. النهاردة أنا جيت العاصمة عشان أوضح لكم كل اللوكيشنز اللي موجودة في العاصمة وأهم المشاريع اللي موجودة في العاصمة الإدارية الجديدة للوحدات التجارية والوحدات السكنية والوحدات الطبية والإدارية. جينا لكم النهارده من كومباوند المقصد. كومباوند المقصد فيلات موجود في الار 3 امام القريه الاولمبيه. طبعا هو تابع لشركه سيتي ايدج. الكومباوند على مساحه 210 فدان. طبعا هم 905 فيلا. احنا واقفين دلوقتي قدام التايب توين زي ما حضراتكم شايفين. ده التايب المودرن اللي موجود في الفيلات. استلام الفيلات زي ما حضراتكم عارفين هو 6 شهور فقط. طبعا عنده مساحات كبيره في مساحه الارض ومساحه المباني. الكومباوند بيسلم متشطب بالكامل وعنده نظام تقسيط على 3 سنين او على 5 سنين او على 7 سنين. زائد كمان الكومباوند هو امام القريه الاولمبيه مباشره. كمان هو جنب المدينه الذكيه. الكومباوند فيه 2 تايبس. عنده النظام المودرن اللي حضراتكم شايفينه دلوقتي وعنده النظام الكلاسيك او التايب الكلاسيك. طبعا زي ما حضراتكم بتشوفوا النظام المودرن شويه اغلى في السعر، بس بنتكلم ان مساحه الارض هي اكبر وكمان التشطيبات للواجهات هي احسن. ده توين تمام 2 جنب بعض. بنتكلم ان النظام مميز جدا. الواجهات هي كلها طبعا حجر جرانيت مميز. الواجهات كلها بانوراما. هو ارضي واول والروف الفيلا بالكامل بتسلم متشطبه. واجهات كلها رخام زي ما حضراتكم شايفين. ابواب شقه مصفح. طبعا الاسعار بتبتدي عنده في التاون من اول 5 مليون 700 بتوصل معانا في التوين من اول 6 مليون 800 ومعانا الفيلا الستاند الون من اول 11 مليون 500. طبعا نظام قسط زي ما وضحت لحضراتكم على 3 سنوات و5 سنين و7 سنين. ده التايب المودرن اللي موجود معانا. ده التوين. ده باب التوين الامامي وده باب التوين الامامي. هيبقى فيه هنا سور شجري فاصل بين ده وده. طبعا التوين محترم جدا. مساحه ارض ممتازه. تشطيبات على اعلى جوده. رخام طبعا في الارضيات والواجهات طبعا كلها هتبقى حجر جرانيتي. زي كمان بانوراما بالكامل على الواجهات.